المسافه بين ام ان داكور فاش درت انا لا بروجيكسيون المسافه اللي كتفصل هاد درنا الاسقاط هنا والاسقاط هنا ديك المسافه اللي كتفرقهم اش كتكون si la distance des deux points est un nombre entier impair voilà علاش impair 2k plus 1 ce sont des nombres impairs de la demi-longueur dans voilà non impair de demi-longueur dans demi-longueur d'onde النص des nombres impairs. Ben, chaque fois, on trouve, par exemple, 3 lambda plus lambda sur 2. 4 lambda plus lambda sur 2. Si on regroupe, on trouve un nombre impair. Fardi, il y a les muntasaf, les nisf, dans le mouja. Est-ce que c'est clair? Bon, on passe à autre chose. Ça, العربية الترجمة اللي بغيت تشوفوا العربية هنا ليسونسيال أنا عندي سي لا فورمول إيسي لوتر داكوغ دونك هاد المسألة الله يرضي عليكم نوقفوا عندها باش غادي نشوفوا في المرة الجاية ولا في الشريط التالي غادي نديرو تمرين يعني هاد التمرين اللي خديتوكم فرنسا يعني بكالوريا واحد الشق في البكالوريا الفرنسيه يعني باش هو ماشي صعيب سهل بسيط ولكن غادي تشوفوا فيه جميع هادشي اللي شفنا هنايا تطبيقيا هذا هو اللي بغيت انا يكون تطبيقي بون جو كخوا ici qu'on va passer à des choses autres que ça. Alors, les ondes mécaniques progressives périodiques sont comment? Ils sont diffractées avant si l'ouverture est inférieure à lambda. Dans le cas contraire, ils sont diaphragmés. L'expérience تجي بالي كنديرو كنجيبو واحد الموجة وكندوزوها لواحد الثقب إلا كانت ضوئية صوتية مائية المهم واحد الحاجز عنده واحد الثقب داك الوسع ديال الثقب ديالو هنائي ديك لوفيرتور إلا كانت صغيرة مناش من طول الموجة كتوقع لنا ظاهرة وإلا كانت أكبر عندنا ظاهرة أخرى هاهما هنايا سون ديفراكتي سي لا ديفراكسيون ديال لوميير غادي نشوفوها لا ديفراكسيون ديال لون اون فا لافواغ وإلا كانت قل يعني كيكون diaphragmé يعني ما كيكون والو on va voir ceci يعني on aura l'occasion de détailler les choses. Alors, la célérité est une caractéristique du milieu de propagation. La vitesse, سرعة هذيك السرعة اللي هضرنا عليها قبيلة ديال الموجة. Bon, je peux passer ceci. On va passer à une autre phase, غندوزو واحد المرحلة أخرى. غادي نشوفوا السرعة الموجة هي دابا اللي عندنا حنا قارطين عارفين سيادنا لامدا إيكال أفي تي هذه هي السرعة هذه السرعة هل هي ثابتة هل هي لها علاقة بالوسط واش عندها علاقة بتغييرات أخرى الحرارة الضغط كذا يعني واحد المجموعة ديال لي فاكتور ولا المعامل العوامل اللي كتأثر عليها غادي نبداو بجوج حوايج يعني غادي نبداو بجوج حوايج ونزيدوه ان تروازيام بوان مثلا قدنا واحد الحب ودوزناه في واحد البكاره هنا ولصقنا له واحد الكتله هنا بي متفقين معايا إلا رجعنا له ميكانيك قديمه ام جي جي شده الثقله وهنا في نفس الوقت كاين تاثير هذا الحبل نسموها اف لا فورس دو تونسيون. الوغ هادي سي اون كورد الا حركنا هاد لا كورد اش غادي يوقع غادي تنتشر الموجه بون وإلا بدلنا هاد الوزن درنا عوض هادي درنا واحد بي فتحه الوزن ديالها ام فتحه جي بحيث ام كبر من ام فتحه ماذا او العكس إلا درنا هادي وحسبنا السرعة الموجة
إلا خدينا لاندا هنا ياك وحسبنا هاد في اللي هي لاندا على تي كنلقاو واحد القياس المقدار بهاد اف. إلا خدمنا بي إلا بدنا بي غادي نلقاو في فتحة داكور في فتحة واحد المقدار ياك باش بهاد بي فتحة هنا بي هنا بي فتحة. اش بغيت نقول يعني اش غيرنا فاش تقلنا هادي درناها ثقيلة توتر الحبل لا طونسيون قلنا كي طوندغ لاكور داكور جبدناها اش وقع غادي نلاحظوا ان هاد السرعة في بحال كبر من في هادي تجريبي سي بون عندنا السرعة غير ثابتة مرتبطة باش بصلابة الحبل سي بون. هادي من جهة. من جهة أخرى خدينا صلابة الحبل وكون بدلنا طبيعة الحبل المادة باش كيتكون مثلا نفس الشيء غادي يكون تغيير. إذا هاد الجوج بعدا هاد الجوج غادي نهضرو عليهم هنا الناس. La célérité est une caractéristique du milieu وسط الانتشار بحال الحبل. إذا السرعة مرتبطة باش بالوسط بطبيعة الوسط la nature du milieu. Dans le cas d'un milieu dispersif يعني ديسبيرسيف مبدد للطاقة ولا مبدد يعني كيلمس شي حاجة يعني كيخلق لنا يعني امتصاص السرعة ولا تخفيض من السرعة يعني هنا كيخمد لنا ولا كيخمد لنا الموجة. إذا بصفة عامة باش ديسبيرسيف la célérité ne dépend que des propriétés du milieu de propagation. Alors إذا كان الميليو الوسط بالعكس هنا الوسط غير مبدد غير مبدد ديسبيرسيف نون ديسبيرسيف يعني غير مبدد اش كيوقع؟ كنلاحظوا ان هاد السرعه في مرتبطه بجوج الحوايج. il dépend des propriétés de la propagation sont l'inertie. شنو هي الانرسي؟ الانرسي هي القصور بمعنى شنو هي لا ريزيستونس دي ميليو ا سون موفمون. بحال مثلا درنا واحد الكرده بالسبيب واش بحال درنا واحد الكرده بالحبل كاينه اللي غادي تخلق واحد واحد المقاومه ولا يعني باش تنتقل الموجه. هذيك هي لينرسي لا ريزيستونس دو ميليو المقاومه ديال الوسط يقاوم يعني هذيك الموجه ما غاديش تمر بسهوله. هذه ولا ريجيديتي لا ريجيديتي حتى هي سي اون ريزيستونس على ديفورماسيون. مثلا الا شدينا واحد الحبل سامبل دو لو ديفورمي ولكن الا شدينا واحد القضيب من الحديد il est très très solide. Donc جوج ديال الحوايج لا ريجيديتي et l'inertie القصور والصلابه ولا الشده. دونك جوج هذه فوقاش هاد الجوج الصلابه والشده علاش هضرت انا مثلا فزت واحد الوزن هنا زدت الصلابه ديال الحبل لاحظت ان السرعه تغيرت داكور. هذه الحاله الاولى فاش كيكون الوسط غير مبدد. الا كان غير مبدد جوج الحوايج اللي كيدخلوا في السرعه تغيير السرعه يعني هما لينرسي اي لا ريزيستونس القصور بالصلابه ديالو فقط. اما الا كان الوسط ديسبيرسيف مبدد لا سيليريتي هنا ما عليناش هنا غير باش نعرفوا نوقفوا هنا فاش قلنا ان الميليو نون ديسبيرسيف قلنا دو شوز لينرسي او بيان لا ريجيديتي. بون ولكن اش كيوقع نقولوا الا زادت لا ريزيستونس مثلا اش كيوقع ولا نقصات اش كيوقع هو اللي بغينا نشوفو هنا. La célérité, la vitesse diminue quand l'inertie du milieu augmente. C'est normal. Si on fait augmenter l'inertie d'un système d'un milieu, la vitesse va diminuer. Donc, au sens opposé, s'il augmente, la vitesse diminue. Est-ce que c'est clair? La célérité augmente quand la rigidité du milieu augmente.
L'inertie, si l'inertie augmente, quand du milieu augmente, la célérité augmente. Quand la rigidité du milieu augmente, d'accord? Qu'est-ce qu'on a? Voilà, la célérité augmente quand la rigidité du milieu augmente. Et si la célérité diminue quand l'inertie du milieu augmente, diminue, et si augmente. Est-ce que vous voyez? Augmente, et si diminue, augmente. Quand l'inertie diminue, la vitesse augmente. Quand la résistance augmente, la vitesse augmente. Comme dans cet exemple. On a fait augmenter l'intensité, la résistance, la tension, et on a remarqué que la vitesse V' est supérieure à V. Donc, deux facteurs. Deux autres exemples, par exemple, le son. L'air des ondes dans le sonore. Par exemple, l'air, pour les ondes sonores, il a 9 l'inertie. La vitesse diminue. Si on diminue l'inertie, la vitesse augmente. Et ainsi de suite. Par exemple, dans cette salle, si j'ai un moyen d'aspirer l'air qui existe ici. Si je parle, personne ne m'écoute. Parce qu'il n'y a pas de milieu de propagation. Il est où l'air? Milieu. On parle toujours du milieu. Et si le milieu, c'est l'air. C'est l'air qui transporte. Parce que je crée un ébranlement à partir de le sauvage, à partir de l'air qui sort de ma bouche. Cette vibration crée une pression, une force. Il y a transmission de vibration. Tu peux m'écouter. Mais s'il n'y a pas d'oxygène ou bien l'air en général, la transmission est impossible. Donc on a quoi fait? Est-ce qu'on a augmenté la rigidité du milieu ou bien la diminué? On a même annulé la rigidité. Est-ce que c'est clair? Donc, ça, c'est dans les milieux non dispersifs. Mais, dans le cas d'un milieu dispersif, ces deux contraintes qu'on a vues ici, هاد جوج ديال العوامل ديال القصور وديال الصلابه كيبقاو هنا في المجال يعني اللي كيكون فيه الاخر كيكون فيه الميليو ديسبيرسيف مبدد انما كيتزاد واحد القضيه كتزاد التردد التردد ني كيتغير شوف. Dans le cas d'un milieu dispersif, la célérité sera, il dépend de quoi? Non seulement de l'inertie et la rigidité, non seulement des propriétés du milieu de propagation, les propriétés du milieu de propagation, l'inertie, la rigidité, mais également la fréquence. Voilà, donc trois paramètres. Les paramètres du milieu, les caractéristiques du milieu, c'est-à-dire l'inertie et la rigidité, plus la fréquence. Donc, c'est une fonction à trois variables. Ici, le milieu dispersif, fonction à trois variables. Et dans le milieu non dispersif, deux variables, la rigidité et l'inertie. Retenez bien ceci. الله يجزاكم بخير بزاف. راه إلا كان واحد الوسط مبدد راه كتدخل حتى التردد ديال الموجة. السرعة تتغير حسب طبيعة الموجة ولا تردد الموجة اللي بغينا نحطو في ذاك الوسط. اسكو سي كلير؟ نعطيكم غير بتيت اكزومبل. حيت كتعشى كتدخل الشمس شي خطرات اش كنشوفو في السماء قوس قزح. شنو وقع؟ هادوك الاشعه ولا داك الشعاع الضوئي اللي جاي من الشمس ضرب في الارض فيها الماء. الماء شنو غادي ناخذ ديك غير لي غوت دو سي كوا راه بحال ان بريزم لما نشوفوه. الوغ هذاك وسط مبدد كيضرب فاش كيرجع كنشوفو قوس قزح. يعني كاع هذوك الطبقات قوس قزح كل وحده عندها اون فريكونس بروبر. الاحمر عنده ديالو
التردد ديالو خضر احمر صفر الى وغير ذلك حتى كنشوفوا قوس قزح. اذا درنا غير كمثال ساهل في الطبيعه. اذا هادو حوايج اللي غادي نقدروا ناخذوهم هنا. غادي نقولوا وسط مبدد، وسط غير مبدد، نو dispersif. D'accord? Dans un milieu non dispersif, vous voyez, اشنو عندنا؟ عندنا في عندها جوج ديال المتغيرات، لينيرسي داكور اوكي. بون لينيرسي هي القصور هنا، اوكي. ريجيديتي الصلابه ديال ولا الشده ديال هذاك الوسط، واش رطب واش الاستيك واش هادو بجوج. هنا السرعه تتغير، هنا كتغير لي فاريا تتغير شونج. هنا عاود هاد السرعه تتغير، ولكن هاد الجوج اللي خدينا زائد لا سميتو تردد الموجه. la fréquence. Bien sûr de l'onde, la fréquence d'onde. donc هنا ثلاثة هادو عندهم علاقة بالوسط، وهذا عندهم علاقة بالموجة. إذا هذا الشيء خصنا نقطو هنا في هذا الدرس. المهم هنا الترجمة بالعربية. هذا التمرين اللي غادي نديرو الحصة المقبلة، ونكتفي بهذا، وموعدنا إن شاء الله شريط آخر، وشكرا.